colours of the United Arab Emirates. As they come up into the loop, watch the team as they change shape coming down. And also you'll see this unique colour. Only the United Arab Emirates flag. From the Alpha Sanctum, because they are the only team that are allowed to have black smoke in their display. الحضور كما تشاهدون الوان علم دولة الامارات العربية المتحدة في سماء العين اليوم. يعني يمثلون طبعا من ضمن الفرق من انحاء العالم فرسان الامارات، يمثلون دولة الامارات العربية المتحدة في هذه البطولة. فرسان الامارات طبعا تشكل فريق الاكروباتي الوطني فرسان الامارات من طيارين يقودون 7 طائرات طراز ايروماكي LV 339. طبعا الطيار